وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم أخو المسلم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلمون كرجل واحد إن اشتكى عينه اشتكى رأسه، إن اشتكى رأسه اشتكى كله، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فيا أيها المسلمون الكرام، فيا أيها المسلمون الناذرون، فيا أهل العرب والعجم، إن الله تعالى فرض علينا الجهاد الآن. فيا أهل العرب والعجم، تعاونوا أهل غزة، تعاونوا أطفال المسلمين، تعاونوا أطفال المسلمين وأمهات المؤمنين في غزة وفلسطين، كما قال تعالى: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. فيا أهل العرب والعجم، فيا أهل العرب والعجم، أن ترك الجهاد وسكوت عن الجهاد فهو أيضا على التعاون تعاون على الظلم والعدوان. فيا أيها المسلمون الكرام، فيا أيها العرب والعجم، هل تعلمون ما الجهاد؟ أن الجهاد دائرة لبلدان المسلمين، لا نجاة للمسلمين، لا أمن للمسلمين إلا بالجهاد، لأن الله تعالى جعل أمن المسلمين في دائرة الجهاد، لأن الله تعالى جعل فوز المسلمين في دائرة الجهاد، لأن الله تعالى نجاة للمسلمين في دائرة الجهاد. فلذا لا نجاة للمسلمين إلا بالجهاد، لأن الجهاد دائرة لبلدان المسلمين. فيا أيها المسلمون الكرام، لا تخافوا كفار الكافرين ما تتركون عندما تتركون الجهاد، فحينئذ تأتيكم المصائب والبلاء والخسران من كل جوانب. فلذا قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، أي إذا دعاكم إلى الجهاد، فهو أيضا حياتكم، في الجهاد حياتكم، في الجهاد حياتكم. إذا دعاكم إلى الرسول إلى الجهاد، فحينئذ عليكم وعلينا أن تخرجوا إلى الجهاد، فإن الجهاد دائرة لبلدان أمم المسلمين. فيا أيها المسلمون الكرام، لا تخافوا، إن الله معنا. قال الله تعالى: إني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، لا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم
لأملأن. وما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اتاقلتم إلى الأرض. يا أهل الأرض ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اتاقلتم إلى الأرض. يا أهل الأرض إن أجساد إخواننا قطعة يتطاير في الهواء كورق الشجرة. يا أهل العرب. فقال الله تعالى: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. يا أهل العرب لا تخافوا أمريكا. يا أهل العرب لا تخافوا كيد إسرائيل، لأن الله تعالى: ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدأوكم أول مرة. يا أهل العرب قال الله تعالى: أتخشونهم؟ فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين. أتخشونهم